هواي عالم يقولون اريد اضعف، اريد اسوي فلان شيء، اريد انجح، اريد اسافر، اريد يصير عندي فلوس، اريد اشتغل. والوقت يمشي والايام تمشي والعمر يركض وهو هذا الشخص كل شيء ما محقق من حياته. بعدين نقول حرامات، وين كنت ذيك السنه؟ ليش ما اجتهدت؟ ليش ما درست؟ ليش ما رحت؟ ليش ما جيت؟ اني مؤمنه بجمله واحده: لكل مجتهد نصيب. اي شخص يتعب يجتهد بحياته دائما يعني هو اللي يتوفق بحياته. فقلت لكم ماكو مانع يوقفنا عن تحقيق اهدافنا طموحاتنا واحلامنا. بعدين الواحد يكبر يقول حرامات، ضيعت عمري وشبابي وما سويت شيء يفيدني بالمستقبل. فعلى مود ما نقول هاي الجمله حرامات او مع الاسف او فات الاوان، فلازم نشتغل على روحنا اليوم.